لا يا عمي، لا تخاف لا تخاف لا تخاف لا تخاف عمو، لا تخاف لا تخاف. تعال روح. وين ماما والبابا؟ روح. تعال يا عمي، لا تخاف لا تخاف. تعال روح روح حبيبي، لا تخاف يا عمي. إذن هذا آثار القصف، دمار هائل حريق في منازل المدنيين من جراء القصف بصواريخ تحمل المزرعة. روح عمو لا تخاف حبيبي، روح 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 روح. 22/4/2017. أبكي على شام الهوى بعيون مظلوم مناضل، وأذوب في ساحاتها بين المساجد والمنازل. رباه سلم أهلها واحمي المخارج والمداخل، واحفظ بلاد المسلمين عن اليمائن والشمائل. مستضعفين فمن لهم يا رب غيرك في النوازل، مستمسكين بدينهم ودماؤهم عطر الجنادل. رفعوا الأكوان